صاحبتي ابو عبد الله ان كنت حيا فكلمني ضوّن وديل وما تنزل مولاتي وسيحت مولاي وقفت الانا وقالت اول مرة ليهلك اول مرة ليهلك وصارت وحولك صيح ويا يا الله صيح يا الله عبد ما كان يصيحون لقد وحد اصوات العلويات يا الله وين مريدك صارت وعودك هاي العساس حاليا اسمعني عبد الله وقت العسكرية يبلغ العود بعد الأوان وجدنا مصر المقصودين بين الحرمين على هذه بيت الزهراء حديث صاحبتي ابو عبد الله ان كنت حيا فكلمني ضوّن وديل وما تنزل مولاتي وسيحت مولاي وقفت الانا وقالت اول مرة ليهلك اول مرة ليهلك وصارت وحولك صيح ويا يا الله صيح يا الله عبد ما كان يصيحون لقد وحد اصوات العلويات يا الله وين مريدك وصارت وعودك عبدك تالي بدوامك من خيالك ارجوك لا خيب ظلمك هاي العساس رقبت حاليا نسواني عد وخير والله وخير والله صاحبتي ابو عبد الله ان كنت حيا فكلمني ضوّن وديل وما تنزل مولاتي وسيحت مولاي وقفت الانا وقالت اول مرة ليهلك
أول مرة يهلك وصادك وحوالك صيح وياه يا الله صيح يا الله عمي ما كان يصيحون لقد وحد أصوات العلويات يا الله أول مرة يهلك وصادك وعوالك عبالك تالي بدوامك ومن خيالك رقبك لا خيبة ضمك هاي العساكر رقبت علي تسواني